Mes chers élèves, bonjour, j'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire une nouvelle leçon de mathématiques, les racines carrées, الجذور المربعة, pour les classes de troisième année. J'apprends le cours. Un racine carrée d'un nombre positif. الجذر المربع ديال واحد العدد صحيح طبيعي. Définition, تعريف. Addition un nombre positif. لنعتبر واحد العدد صحيح طبيعي. La racine carrée du nombre A est le nombre dont le carré est A. بمعنى أن الرacine carrée الجذر المربع ديال واحد العدد A جذر مربع ديال واحد العدد A هو ما داخل هذا الجذر، يعني هو A نفسه. تنزولوا الجذر مع المربع تبقى عندنا هذا العدد. إذا أي عدد عندنا يعني لا راسين كاري ديالو تعطينا هو هذاك العدد اللي داخل الجذر، بصح يكون مربع كاري. عندنا هذه الكتابة أو نكري جذر مربع أ أس 2 على بيسونس 2 ولا أ أس 2 ولا أ أو كاري تساوي أ. إذا كذلك معودة هنايا هذه الكتابة جذر مربع أ أس 2 تساوي أ. A est un nombre positif. يعني هنا عندنا A عدد صحيح طبيعي موجب. هنا عندنا A عدد صحيح طبيعي موجب، وممكن أنه تكون واحد الحالة أنه تكون سالب. فدائما الجذر المربع ديال A أس 2 إما تعطينا قيمة موجبة أو لا سالبة. بالنسبة لكم نتوما في هذا الدرس هذا ديال الجذور المربعة فغادي تشوفوا فقط الأعداد يعني الموجبة، racine carrée d'un nombre positif، الأعداد الموجبة. نمر. ثانيا عندنا راسين كاري اي اوبيراسيون، يعني الجذور المربعة والعمليات. بروبريتي 1 يعني الخاصية الأولى A et B sont deux nombres positifs. لدينا A و B وعددان موجبان non nul غير منعدمان. أولا عندنا جذر مربع A في جذر مربع B يساوي جذر مربع A، يعني A في B. سواء غادي نكونوا من هذه الجهة غيكون عندنا واحد العدد، على سبيل المثال جذر مربع 2 في جذر مربع 3 يساوي جذر مربع 2 في 3. مثال آخر جذر مربع 4 في جذر مربع 5 يساوي جذر مربع 4 في 5. أو تكون عندنا هذه الكتابات ديالك من هنا غادي نرجعوا لهنايا جذر مربع 4 في 5 تعطينا هي جذر مربع 4 في جذر مربع 5. إذا هنا تنتعرفوا فقط على الخصائص وعلى هذوك العمليات اللي غنقدروا نطيحوا فيهم. فهذه كانت الخاصيه الاولى. اول شيء خصكم تعرفوا ان جذر مربع ا اس 2 تساوي لنا ا، هذه لا نقاش فيها. جذر مربع ا اس 2 تساوي لنا ا. ثاني شيء عندنا جذر ا في جذر ب تساوي لنا جذر ا في ب، او لا جذر ا في ب تساوي لنا جذر ا في جذر ب، يعني سواء من هنا لهنا او لا من هنا لهنا. فخصكم تعرفوا كيفاش تتصرفوا في هذه الجذور المربعه. إذا غادي نحاولوا نمروا لبروبريتي نيميرو 2. الخاصية الثانية تقول عندنا لدينا A et B sont deux nombres positifs non nuls، جوج الأعداد اللي هي صحيحة طبيعية غير منعدمة. جذر A على جذر B يساوي لنا جذر A على B. racine carrée la racine de A على la racine de B est égale la racine de A على B sur B. إذا من تكون عندنا واحد الكتابة على هذا الشكل غادي نعطوا أمثلة باش يتسنى لكم الفهم. جذر 2 على جذر 3 تساوي لنا هو واحد الجذر كبير ديال 2 على 3. من تيكون عندنا واحد العدد كسري تحت الجذر، عدد كسري تحت الجذر. إذا بحالاش تيكون عندنا 2 على 3 4 على 5 5 على 6 نيمبورت. هذا غير مثال تنضربوا لكم. إذا تيكون عندنا واحد العدد كسري تحت الجذر، فهذاك العدد الأول اللي تيكون في البسط تيكون الجذر ديالو على العدد اللي تيكون جذر ديال العدد اللي تيكون في المقام. اذا عندنا جذر ا على ب تساوي لنا جذر ا على جذر ب. racine de a على racine de b est égale racine a sur b. نمر الى البروبريتي نيميرو 3، يعني الخاصيه الثالثه. فهاد الخصائص اللي غادي نشوف معكم من بعد غادي نمر معكم التمارين. إذا خصكم تضبطوهم وتعرفوا فين غادي تستعملوهم. نشوفوا لا بروبريتي نيميرو 3.
Propriété 3 A et B sont deux nombres positifs non nus. دائما تنبقاو في أن A و B عددا صحيحا طبيعيا غير منعدما. 3 rendre un dénominateur rationnel sans يعني sans racine. يعني خصنا هنايا عاطينا واحد المثال ديال A sur B. فلاحظوا هنايا أننا عندنا الجذر في B. فمطلوب منا هنايا أننا نرجعوا هاد الكتابة ما يكونش عندنا فيها الجذر في المقام، ما يكونش عندنا فيها الجذر في المقام. من تيكون عندنا واحد المثال بحال هذا شنو تنديرو؟ يعني تنضربو باش نحيدو ونزولو هاد الجذر اللي لتحت، خاصنا نضربو في نفس العدد باش يطير لينا الجذر مع الكاري، باش يطير لينا الجذر مع الكاري. اذا وباش نرجعوا لهاد الكتابه اللي كنا فيها شنو خصنا نديرو؟ غنديرو جي ا على ب يساوي لنا ا في جذر بي. جذر بي منين جبناه؟ يعني ضربنا هاد جذر بي في جذر بي باش يبان عندنا هاد الكاري. باش نطيروا الجذر مع الكاري بقى لنا غير بي، وهنا غنكونوا حققنا الهدف من التمرين، هو اننا غادي نزولوا الجذر. دائما ملي تيكون عندنا الجذر في المقام فخصنا نضربوا في نفس العدد باش يكون عندنا او كاري، ولكن ما تنساوش اننا تنضربوا فيه كذلك بسطا، كذلك تنضربوا به في البسط. يساوي مني غادي نكتبوا هذه الكتابه على هذا الشكل ا جذر بي على جذر بي او كاري تساوي لنا ا جذر بي، وجذر او كاري على بي عندنا هذا الجذر مع الكاري تيطير تيبقى لنا غير بي. يعني جذر المربع، الجذر تيطير لنا المربع. لاحظوا هذه الكلمه هذه، هذا لو تيرم اللي هضرت معكم، يعني الجذر تيطير لنا المربع، الجذر تيطير المربع. اذا بقى لنا ب فقط، زودنا الجذر مع المربع بقى لنا ب فقط. اذا على العموم الا كان عندنا الجذر في المقام بغينا نتخلصوا منه، فلاحظوا انا تنشرح لكم بالعموم على اساس ان غيكونوا عندكم تمارين من هنا للقدام ان شاء الله تعالى وفروض، فركزوا معايا في هذه النقطه. مني تيكون عندنا الجذر في المقام تنحاولوا اننا نضربوا في نفس العدد، في نفس هذاك العدد اللي فيه الجذر باش يولي لنا او كاري، تيولي لنا من الدرجه الثانيه، وتنتخلصوا من الجذر بالمربع، تيطير الجذر مع المربع تيبقى لنا العدد تو سامبلومون سامبل. غادي نشوفوا هاد الكتابه هذه. اذا ا على جذر بي عطاتنا ا جذر بي على بي. غنشوفوا الكتابه هذه اللي عندنا ا على جذر ا زائد جذر بي. كذلك مطلوب منا اننا نزولوا الجذور اللي كاينين عندنا فاش في المقام. كيف ما سبق وشرحت لكم في ا على جذر بي تنضربوا في هنا. لاحظوا عندنا جذر ا زائد جذر بي، فهنا غادي نخدموا بالمتطابقه الهامه الثالثه. المتطابقه الهامه مادام عندنا جوج الاطراف ما عندناش طرف واحد، اذا غادي نحاولوا نضربوا في المقابل ديال هذا العدد هذا. عندنا ا على جذر ا زائد جذر بي تيساوي لينا غنحاولوا نضربوا في واحد العدد اللي هو مقابل هذا العدد اللي هو جذر ا زائد جذر بي عامل لجذر ا ناقص جذر بي، وكذلك نضربوا به في البسط باش حتى الا بغينا نحيدوه ما تتاثرش نرجعوا لنفس الكتابه الاوليه. فلاحظوا الا زودنا هذا جذر ا ناقص جذر بي على جذر ا ناقص جذر بي حيت عندنا الجذر يعني تنختزلوا به، فترجعوا الكتابه الاوليه اللي كانت عندنا. اذا هنا رحنا غاديين مازال صحاح. اذا وصلنا لهنايا من هذه الكتابات ديال ا عامل لجذر ا ناقص جذر بي على جذر ا زائد بي عامل لجذر ا ناقص بي، فهذه هي المتطابقه نيميرو 3 هي ا زائد بي عامل ل ا ناقص بي تساوي ا او كاري موان بي او كاري. اذا عندنا ا عامل لجذر ا ناقص جذر بي تنكتبوا نفس هاد الارقام على هنا تنطبقوا المتطابقه الهامه رقم 3 اللي هي ا او كاري موان بي او كاري. ف ا او كاري عندنا هنا هي جذر ا الكل اس 2 ناقص بي جذر بي الكل اس 2. اذا غادي نكتبوا هذا العدد كما هو بدون تغيير على جذر ا او كاري، فتنزولوا الجذر مع الكاري، الجذر مع الكاري تيبقى لنا ا، وتنزولوا الجذر مع الكاري تيبقى لنا بي. اذا ا ناقص بي. هنا حققنا اننا زولنا الجذور فاش في المقام. امر الى ليكزارسيس نيميرو 6.
page 25. Calculer عندنا بتيتا جذر 3 يعني la racine de 3 fois la racine de 12. شنو خصنا نعملو هنايا؟ في هذه الحاله من تيكون عندنا التمرين بهذه الطريقه هذه محطوط لنا جذر واحد العدد في جذر واحد العدد اخر، فقلنا جذر ا في جذر بي يساوي لنا جذر ا الجذر الكبير هو ا في بي يعني 3 في 12. حنا في هذه الطريقه في هذه الحاله هذه ما غاديش نخدموا بهذه الطريقه، غنديروا جذر اللي ديال 3 في جذر هاد 12 غادي نحاولوا اننا نفكوها، بمعنى نشوفوا جدول الضرب شنو هو العدد اللي تعطينا 12 هو 3 فاش في 4 3 في 4. اذا غتصبح عندنا جذر 3 في جذر 3 في 4 بانت لينا واحد 3 تحت الجذر. اذا هنا فين غنطبقوا هذيك العلاقه ديال جذر كبير ديال ا في بي تساوي لنا جذر صغير ديال ا في جذر ديال بي. اذا جذر 3 في جذر 3 في جذر 4 يعطينا جذر 3 الكل اس 2 في جذر 4 وجذر 3 الكل اس 2 غتعطينا 3 وجذر 4 غتعطينا 2. اذا غنديرو 3 في 2 غتعطينا 6. فركزوا معايا فقط الان تنحاول انني نشرح لكم طريقه باش تخدموا التمرين وغادي نرسل لكم الجواب من بعد. اذا الى مرينا لبي فعندنا جذر 8 في جذر 0.5 فالغاسين ديال 8 شنو هو؟ كذلك غادي نحاولوا اننا نعملوه على شكل 2 في 4. جذر 2 في 4 يساوي شنو هو العدد اللي تعطينا 0.5 0.5 هو 5 على 10. اذا تنديروا الغاسين هنا تنوصلوا ترجعوا الخاصيه ديالاش جذر كبير ديال ا على بي يساوي لنا جذر ا على جذر بي. اذا هنا غتكون عندنا هي جذر 5 على جذر 10 جذر 5 على جذر 10 وهنا غتكون هذه حولناها لجذر ديال 2 في جذر 4. غادي نقوموا هنا بالاختزال غادي نرجعوا للجواب من بعد فقط وتنحاول انني نعطيكم طريقه باش تخدموا التمارين. بالنسبه للسي عندنا جذر 5 في جذر 20 la racine de 5 fois la racine de 20. هنا كذلك تنقوموا من تكون عندنا واحد العدد هكا اللي ما يمكنناش نعملوهم على شكل يعني مربع. العدد اللي يمكن لينا نعملوهم على شكل مربع وهي يعني 9 تسوي لنا 3 أس 2 4 تسوي لنا 2 أس 2 25 تسوي لنا 5 أس 2 كذلك 36 تسوي لنا 6 أس 2 49 7 أس 2. فهادو مباشرة نكتبوهم ما من تيكون عندنا خلاف هاد الأعداد فهنا تنجيو تنديرو التفكيك. هنا غادي نقوموا بالتفكيك يعني تشدوا 20 اشنا هي 20 هي 5 في 4 5 في 4 يبان لنا جذر 5 في جذر 5 في جذر 4 وعاد تحول جذر 5 في جذر 5 وهي جذر 5 أس 2 وهنايا غتعود لنا عندنا جذر 4. اذا غتبقى عندنا غير 5 في 2 غتعطينا 10. اذا النتيجه ديال 6 غتعطينا 10. غادي نرجع معكم الجواب ولكن من بعد ما انني نشرح لكم كذلك التمارين اللي عندكم باقي. عندنا دي جذر 0.9 في جذر 10 جذر 0.9 كذلك تنشوفوا ما غادي نحولوا العدد العشري الى عدد صحيح طبيعي. فخصكم تاخذوا يعني لا بوليتيك ولا لا الطريقه باش انكم تعرفوا تخدموا التمارين. من تيكون عندنا عدد عشري يعني تحت من الجذر شنو خصنا نديروا اولا اننا نحولوه الى عدد صحيح طبيعي. نعم اذا عندنا 0.9 شنو هو 9 على 10. اذا الجذر كبير ديال 9 على 10 هو كذلك هو جذر صغير ديال 9 على جذر 10 في جذر 10. غنمشي الجذر ديال 10 مع الجذر ديال 10 غيبقى لنا جذر 9 يساوي 3 جذر 3 أس 2 تساوي 3. اذا النتيجه ديال دي غتعطينا 3. امر الى او جذر 28 في جذر 7 كذلك اقوم بالتفكيك. هنا اقوم بعمليه التفكيك 28 شنو هي 7 في 4. اذا غتبان عندي جذر 7 في جذر 4 في جذر 7 ظهروا عندي جوج ديال جذر 7. اذا عادوا عندي هنايا او كاري. اذا غيطير الجذر مع المربع غتبقى لنا 7 وهنا غتبقى لنا جذر 4 كذلك غتعطيني 2. اذا غنضرب 7 في 2 غتعطيني 4
10. أمر إلى اف جذر 0.1. كذلك هو تنحاول أني نرد هذا العدد العشري إلى عدد صحيح طبيعي. جذر 1 على كذلك 10 في جذر 360. أشنا هي 360؟ وهي 36 فاش في 10. إذن جذر 1 على 10 في جذر 36 في جذر 10. غادي نقومو بالاختزال بجذر 10 وغيبقى لينا 1 مضروبة في 6 غيعطينا كذلك 6. فغادي نمروا إلى الإجابة مكتوبة لتتضح يعني هكا الصورة أكثر. إذن la correction de l'exercice numéro 6 petit a est égale la racine de 3 fois la racine de 12. كيف ما شرحت لكم سابقا أن الجذر ديال 3 فوا الجذر ديال 12 غادي نقوموا بالتفكيك ديال 12. تفكيك على هذا الشكل. جذر 3 تنزلوها تنضربوها في جذر 12 وهي 3 في 4. فقط قمنا بالتفكيك. جذر A في B تعطينا جذر A في جذر B. فهنا دائما تنخدموا بالخاصيات. جذر 3 في 4 تعطينا هي جذر 3 في جذر 4. عندنا الجداء. إذن هنا وضح لنا أننا عندنا جذر 3 في جذر 3 وهي جذر 3 أو كاري يعني على بيسونس 2 يعني مربع. هنا دائما الجذر تيطير لنا المربع. الجذر تيطير معاه المربع تتبقى لنا العدد اللي هو داخل الجذر. عندنا جذر 4 وهي 2 مربع 2. كذلك الجذر تيطير معاه المربع تيبقى لنا 2. إذا بقات 3 مضروبة في 2 تساوي 6. إذا الحاصل ديال تيتا تساوي جذر 3 في جذر 2 يساوي 6. أمر إلى B. B est égal la racine de 8 fois la racine de 0,5. فهنا كذلك شنو غادي نقوموا؟ كيف ما قلت لكم هنا عندنا عدد اللي ماشي هو أو كاري ما يمكنناش نعملو أو كاري. إذا غادي نقوموا بالتفكيك. هنا عندنا عدد عشري غادي نقوموا بالترجيع على شكل عدد صحيح طبيعي. إذا جذر 8 كم يساوي؟ إلا فكناه يعطينا جذر 4 في 2. 4 في 2 تعطينا 8 وهنايا 5 مقسومة على 10 تعطينا 0.5. يعني تنشوفوا هذا العدد اللي هو خلف الفاصلة تنحطوه هنايا. تنشوفوا شحال يعني الأعداد اللي هما وراء الفاصلة عندنا فقط عدد واحد. إذا تيكون 0.1. إذا تنديرو على 10. إلا كانوا جوج الأرقام غنديرو على 100. إلا كانوا 3 الأرقام غنديرو على 1000. إذا هكا تنحصلوا على هذا الرقم باش تعرفوا منين تنجيبوه كيفاش نحولوا من عدد عشري إلى عدد صحيح طبيعي. إذا غنديرو 5 على 10. هنا الجذر ديال A على B تيساوي لنا جذر A على جذر B. جذر 5 على جذر 10. جذر 4 في 2 هي جذر A في B. هي جذر A في جذر B هي جذر 4 في جذر 2. كذلك مازال عندنا هنايا واحد التبسيط. 4 ممكن أن نكتبوها الكتابة أو كاري هي 2 أس 2. دائما الجذر تيطير لنا المربع تيبقى لنا العدد داخل الجذر. هي مضروبة في جذر 2 في جذر 5 على جذر 10 وهي جذر 5 في جذر 2. إذا بان هنايا باش هنا أعداد اللي ممكن أننا نختزل بها. جذر 5 على جذر 5 اختزلنا به. جذر 2 وجذر 2 اختزلنا به. إذا شنو اللي تبقى لدينا؟ تبقى لدينا فقط 2. طار الجذر مع المربع وبقى لنا 2. إذا كانت هذه هي النتيجة ديال B اللي تساوي لنا racine de 8 fois la racine de 0,5 est égale à B est égale à 2. النتيجة هي 2. نمر إلى C. C est égal la racine de 5 fois la racine de 20 كم يساوي؟ نقوم كذلك هنايا بالتفكيك. هذا العدد تيبان شوية كبير. إذا غادي نقوم بعملية التفكيك. إيغال جذر 5 يعني لا racine de 5 fois la racine de سي با لابان ديال هذه المرحلة حيت ماشي أنا اللي تنكتب فقط تنصحح لواحد التلميذة. إذا الجذر ديال 4 في 5 جذر 4 في 5 تعطينا 20. إذا غادي نمر جذر 5 تنزلها كما هي وتنديرو جذر 4 اللي هي 2 أو كاري زائد مضروبة في جذر 5. هنا بان لنا واحد الأوكاري. إذا غادي يمشي الجذر مع المربع يبقى لنا فقط 2. هنا جذر 5 في جذر 5 كذلك لا racine de 5 كاري.
إذا غيطير الجدر مع المربع، غتبقى لنا فقط ما بداخل الجدر. كذلك هنا لاغاسين مع المربع غادي يمشي، غتبقى لنا فقط 2. إذا 5 فوا 2 غتعطينا إيتيغال 10. سي جدر 5 في جدر 20 تتعطينا 10. دائما تنشوف التمارين بحال هكا فتنقوموا بالتفكيك. الا كان عدد عشري يتحول الى عدد صحيح طبيعي، الا كان عدد شويه كبير تنقوموا بالتفكيك ديالو، يعني تنشوف نرجعوا لجدول الضرب. نمر الى الدي. لدينا دي إيتيغال لا racine de 0,9 fois لا racine de 10. فكيف ما شرحت لكم وتنعاود نكرر نفس العبارات من اجل انكم تضبطوهم. لا غاسين ديال 0.9 فعندنا كيفاش غنحولوا هذا العدد العشري الى عدد اللي هو صحيح طبيعي. فعندنا اللي هو وراء الفاصله هو 9 تنحطوه هنايا. شحال من عدد وراء الفاصله؟ عندنا غير واحد، اذا تنحطوا 0.1. الا كانوا عندنا جوج الاصفر غنكتبوا جوج الاصفر. دائما واحد، وتنشوفوا شحال من صفر وراء الفاصله. عندنا واحد تنحطوا 0.1. اذا عاد عندنا 0.9 هو 9 على 10. لا غاسين اللي هو كبير ديال 9 على 10 فوا جذر 10. هاد الكتابه ديال جذر 9 على 10 ديال واحد العدد اللي هو كسري، فهو الجذر ديال البسط على جذر ديال المقام. اذا هو جذر ديال 9 على الجذر ديال 10 في جذر 10. فهنا ترجعوا بحال خدامين بالاعداد العاديين. اذا غادي نقوموا هنا بالاختزال. قمنا بالاختزال بالجذر ديال 10، تبقى لدينا جذر 9. وكذلك غنقوموا بتبسيط ديال جذر 9. جذر 9 يساوي لنا ماذا؟ تساوي لنا هو 3 أكاري. 3 أكاري مع الجذر، إذا غيطير الجذر مع المربع. سوف يطير الجذر مع المربع، تتبقى لنا فقط 3. إذا د تساوي 3. نمر إلى E. E est égal la racine de 28 fois la racine de 7. فالجذر المربع ديال الجذر ديال 28 فوا الجذر ديال 7 كم يساوي. كذلك تنقوم بالتفكيك. شنو هو العدد اللي تعطيني 28؟ هو 4 في 7. 4 في 7 دوم عندنا الجذر ديال A في B. إذا عندنا جذر A في جذر B في جذر 7. فعندنا جذر 4 هو 2 أس 2، وجذر 7 في جذر 7 هو جذر 7 أس 2. إذا غادي يطير الجذر مع المربع. كذلك هنا غيطير الجذر مع المربع. غيبقى لنا فقط 7 هنا و2. 7 فوا 2 7 فوا 2 est égal 14. نمر إلى F. لدينا F est égal la racine de 0,1 fois la racine de 360. فعندنا كذلك هنا عدد عشري وجب تحويله إلى عدد كسري أو عدد صحيح طبيعي. إذا شنو هي القيمة ديال 0.1 وهي 1 على 10. وريت لكم كيفاش أنكم تحصلوا على هذا العدد. تنحطوا هذا الواحد اللي هنايا وتنشوفوا شحال من رقم وراء الفاصلة. عندنا فقط رقم واحد، إذا تنحطوا 0.1. وكذلك تيكون عندنا هو 1 على 10 تعطينا 0.1. إذا هنا الخاصيه اللي غادي نخدموا بها وهي الجذر كبير ديال A على B. الجذر كبير ديال A على B وهو الجذر ديال البسط على الجذر في المقام. اذا هو الجذر 1 على جذر 10. ما بالنسبه لهذا العدد ديال جذر 360 فهو الجذر ديال 36 في جذر 10. فلاحظوا انه بانت لينا واحد العشرة هنا وعندنا واحد العشرة هنا. دوم عندنا الجداءات، اذا ممكن لينا اننا نقوموا بالاختزال. غادي نختزلوه بجذر 10 بسطو في المقام. هنا عندنا الجذر مع الكاري غادي يطير الجذر مع تيزول لينا الكاري، غتبقى لنا فقط 6. هنا غتبقى لنا واحد مضروبه في 6 غتبقى لنا 6. اذا النتيجه ديال اف تساوي لينا 6. Et enfin, mes chers élèves, n'oubliez pas avant de quitter ma vidéo de vous abonner sur ma chaîne YouTube. Bonne chance, bon courage et bonne santé à tout le monde.